ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا اسمي سيف الدين بلاتي، مشهور بلوطة، لكن طوروا اسمي ولا اسمه بلوتالي. ثم برشا واحدين كل مرة عيطوا لي حكاية، ثم شكون عيط لي حربوشة، ثم شكون عيط لي دبوزة. الحاصل تو نحنا باش نبداو نصوروا في برنامج اسمه بلوطة شو. كل يوم باش نهبطوا لكم فيديو باش نوصل فكرتي، وكل مرة كيفاش، مرة بالهبلة ومرة بالفلسفة. أتو كي تتفرجوا أتو تعرفوا كل شيء، وتو تعرفوا برشا حكايات. أما قبل ما نقدموا لكم البرنامج هذا، برنامج بلوطة شو، حابكم تعرفوني شنو أنا. كما يقولوا الناس بكري، أوزن كلامك قبل ما تتكلم. والمثل هذا طبقته أنا بالورقة والستيلو باش نعرف ساقي من راسي، وكل واحد الحكاية هذا كيفاش باش يقراها. الحاصل لا علينا، كل واحد وتفكيره وكل واحد وتخمامه. عيش لروحك وما تعيش للعباد، عيش لروحك وما تعيش للعباد، عيش بطبيعتك وما تعيش بطبيعة العباد. افرض روحك على روحك كمبدأ في مخك، وما تفرضش روحك على العباد. في طبيعتك اللي هي باش تفرض روحك على روحك، في طبيعتك هذايا انت باش تفرض روحك على العباد من غير لما تحط الحكاية هذايا في مخك. هاو انا نفرض روحي، هاو انت تفرض روحك عليا، انت تفرض انا نفرض واحد بالحكايات هذايا. هذايا حكايات فارغة راه. وهذا الكل باش انت ما تتعبش في حياتك، وهذا عملها زادة principe في حياتي انا، باش انا ما نمرضش في حياتي وما نتعبش في حياتي. خاطر اذا كان باش نقعد لاهي بالعباد، شنو عملوا هذوما، وشنو عملت هذيك، اش عملت صالحة، اش عملت مبروكة، اش عمل علي، اش عمل صالح، حكاية فارغة. انا كتبت لكم الشيء هذا باش كي يجي نهار وننسى فكرتي بالكتابة هذايا باش نتذكر فكرتي، وما يجيش باش نخلي حتى واحد باش يحاسبني على فكرتي. كان انت قبل فكرتي بهذا طبيعة فكرتك انت، بهذا بطبيعة فكرتك انت. وكان انت ما قبلتش فكرتي قل لي علاش في الفيسبوك، تو انا نجاوبك. وعلى قد السؤال تكون الإجابة. وإذا كان خليتكم نهار باش توصلوا تحاسبوني، راهو هذاك ضعف مني أنا. وهذا مصور لي أنا بالذات. أما نحبكم انتوما تعرفوا فكرتي هذايا، وكان تنساو الفيديو هذايا نعاود نذكركم فيه، وهذا ما نقصد به شيء. حبكم تعرفوني انا شنو وكاو، لا اكثر لا اقل. راني لا نضرب عباد، لا نسب عباد، لا حتى شيء. هذيك هي طبيعتي.